نهار العيد، التقليه اولا الدواره او البكبوكه. انا كنطيبهم جوج واخا ما كناكل حتى شي وحده منهم. التقليه اولا الدواره اولا الكرشه، كل واحد شنو كيدير فيها. يعني لاحظتوا انا ما كنديرش فيها مصارن، ما كنديرش فيها شي حوايج. المهم ديروا اللي بغيتو. في واحد الطنجره، في cocotte plutôt، غادي ندير بصله محكوكه اولا مشلضه رقيقه، واحد المطيشه محكوكه، 3 4 دريسات ديال الثومه. غندير الدواره ولا الكرشه اللي عندي، غادي نضيف عليهم خليط ديال الزيت وزيت الزيتون، ملحه، البزار هي شي شويه. غادي ندير الخرقوم، غندير القزبر حبوب، غندير الكمون، غادي ندير التحميره اولا النيوره، كل واحد اش غادي يدير. غادي ندير القزبر ومعدنوس وغادي نقلي هاد الدواره مزيان مزيان حتى تقلى مزيان. غادي نضيف لها داك الساعات ورقة سيدنا موسى ومطيشه الحك، وخليوا لي في التعاليق علاش ورقة سيدنا موسى من غير المذاق فاش غتفيدنا. غنمرق بالماء، غنسد عليها واحد 40 دقيقة على نار مهيله وها هي. بغيتو ترافقوها بزيتون خليوه حتى الاخر ملي تشربوا ضيفوه، وبصحه والراحه.